من قلب اهلاوي بقول لكل زملكاوي مليون مبروك على بطولة الكونفدرالية، وان شاء الله رب العالمين احنا يوم السبت ناخد بطولة دوري ابطال افريقيا ونتقابل في نهائي كاس السوبر الافريقي ويكون مصري خالص. بجد من كل قلبي انا كنت بتابع الزمالك طول البطولة وكنت بتمنى له فعلا ان هو يكسب البطولة، والحمد لله رب العالمين ربنا نصفني وان هو كسب البطولة. واتمنى من كل زملكاوي يكون داعم لينا يوم السبت باذن الله رب العالمين قصاد الترجي، ونشوف فعلا الروح الرياضيه الممتازه اللي شفتها النهارده على كل المنصات، والناس اللي بتهني اخواتها الاهلاويه اللي بيهنوا الزملكاويه، كل الناس كان في روح جميله جدا. فانا بجد مبسوط جدا بالروح اللي موجوده دي ما بين الجمهورين. يا رب يا رب تديم النعمه دي علينا، نتنافس بنديه بقوه، كل واحد يشجع فريقه يتعصب لفريقه، لكن في الاوقات اللي زي دي نكون داعمين لبعض، لان احنا ما بنلعبش في نفس البطوله وكل واحد بيلعب مع فرقه من دوله تانية. احنا في الاول والاخير اشقاء واخوان واصدقاء وحبايب. مش هتلاقي ولا اهلاوي ملوش صاحب قوي اكتر من اخوه زملكاوي، ومفيش بيت هتلاقي فيه اخ زملكاوي واخ اهلاوي. يعني الواحد يتمنى الفرحه لاخوه ويشوفه فرحان احسن من الغريب يكون فرحان له. وطبعا الغريب ده مش بعيد عننا، ده ابن عمنا، المغاربه اخواتنا واشقائنا، وبقول لهم هارد لك. بس بالنسبه لي فوز الزمالك كان هو الشيء المهم، واتمنى لنهضه بركان الفوز والتالق في المباراه الجايه ان شاء الله رب العالمين. فانا حابب اقول لجمهور الزمالك افرح اتبسط، ما يهمكش، ما تشغلش بالك باللي عمالين يحاولوا ينغصوا عليك الفرحه ان انت المباراه هتتعاد، المباراه ما اعرفش هيحصل فيها ايه، اصل ضربه الجزاء، اصل ما اعرفش كذا. مباراه ما بتتعادش، المباراه اللي بتخلص والكاس اتسلم، والكاس دلوقتي في 100 عقبه. افرحوا واتبسطوا، بطوله مهمه جدا، بطوله انتوا تعبتوا فيها، والاخطاء بتحصل في كل المباريات، والاخطاء دي لو كانت حصلت علينا كان برضو زمان دلوقتي نهضه بركان بتفرح وبتتبسط ولا حد شاغل باله بينا. فانتوا افرحوا واتبسطوا، ما يهمكمش اي حاجه، وان شاء الله رب العالمين نتمم فرحتنا كلنا كمصريين بفوز الاهلي يوم السبت باذن الله رب العالمين على الترجي، وان شاء الله نتقابل في كاس السوبر ويكون مصري خالص، واتمنى وقتها الفوز للاهلي باذن الله رب العالمين. يلا بقى نشوفكم ان شاء الله في المباريات اللي جايه. شكرا ليكم، سلام.